إذا تريد تنجح من الصف الثاني متوسط بكل سهولة وتحصل على المعدل العالي، ادخل إلى تليجرام وانضم إلى قناة حمزة عباس وقناة أستاذ ثاني متوسط. طبعا معرفات القنوات موجودة أمامك، وروابط القنوات موجودة أسفل الفيديو بالوصف وكذلك بالتعليق المثبت. هاي القنوات تحتوي على كل شيء جديد راح يفيدك. وأكيد لا ننسى bot حقيبة طلاب الثاني متوسط. هذا ال bot يحتوي على كل شيء تحتاج من كتب، ملخصات، أسئلة، شروحات وغيرها من الأمور المهمة، تقدر تستفاد من عنده وتعتمد عليه بدراستك وبامتحاناتك. أيضا معرف ال bot موجود أمامك ورابط ال bot موجود أسفل الفيديو بالوصف. كل الأشياء اللي نقدمها هي بشكل مجاني، لذلك انضم واستفاد.